الاماراتية اللي كانت مع راجلها اللي عندهم الصالون فوق لوطيل اللي كنت ساكنة فيه انا في تايلاند، وخارجين وقال لك انت بنت محمد السادس، وقلت له لا انا مو بنت محمد السادس، محمد السادس ينك امه، انا مغربية بس انا ما بحب المغاربة وما بحب المسلمين. عقلتي عليها ولا لا؟ ويلي ويلي، ودابا دايرة واقعة هي تدافع على محمد السادس. بلاتي، وقلتي له، قالوا لك انت مسيحية، قلتي لهم انا مو مسيحية ومو مسلمة، انا لا دين لي. عقلتي يا سميرة الداودي ولا لا؟ مول الصالون اللي كان فوق لوطيل ديالي، فوق الغرفة ديالي، وقال لك محمد السادس، قلت له انا ما بحب محمد السادس، نحط ولا ما نحطش؟ قدمي دليل يدينو، حيت حنا الا كان هذا كيتاجر بالبشر ما خصوش يبقى يطلع في الاعلام، ما خصوش يطلع، ما خصوش يبقى، خصو يتعاقب، لانه التجار بالبشر راه صعيب، راه كاينين وليات، انت مراة وانا مراة وانا في صفك ومعاك. الله ياخذ فيك الحق. سي صافي والله ما قديت نكمل وحق هو. صافي صوت live، صافي جزاك الله خير. لا لا ماشي مشكل، لا لا نور كنتفكر داكشي اللي دارت فيا، راه لو كان شي واحد بلاصتي، كون كان شي واحد بلاصتي داكشي اللي دارت فيا سميرة الداودي، ما نكذبش عليك، ما نكذبش عليك، وحق لا اله الا الله العظيم الا عذباتني، باعتني. اشنو هو واحد يبيعك؟ لو كان غير تقول لي كلمة زوينة ماشي مشكل، بعت انا قدام الناس، بعت راسي على ودها هي، لو كان تقول لي شي كلمة زوينة تقول لك غنرجع لك وندير لك، ملي قلت لها رجع لي فلوسي كتقول لي نحط لك الفيديو ديالك وندير لك ونفعل لك ونترك لك. يقدموا شكاية ضد السكيريات تجاه البشر، هذا الشيء اللي غيتقدم غدا ان شاء الله ضدها، لان مشيت ديت تهديد المحامي وغندير شكاية ضد اكثر من هذه، وغيزه حتى هي غادي لانها في مالاكا وحتى هي غدير شكاية بهذا الشيء. سميرة الداودي من عند المنبر نقول لك واحد الحاجة، اتقي الله ورجعي شوية، راكي غادية وطالعه في الذنوب بزاف. بارك هذاك الشيء اللي درتي فيا، اللي درتي فيا انا واللي درتي في البنات، الا عقلتي عليهم في اوتيل غريس، الا عقلتي على البنات في اوتيل غريس راك تعديتي عليهم بزاف، راك كلتي ليهم رزقهم بزاف، راك يضلوا يبيعوا في الحمام. ها اللي كتدخل مع سعودي لل chambre تجيب الفلوس وتاخديهم ليها، ها اللي انا كذلك كتمشي تبيعيني وما كنحملش الرجال، ما نكذبش عليك نور، انا ما كنحملش الرجال. اني عارف، اني حاسس، اني عارف شنو تقولي. من بلاتي من مايكل تعقلي عليها سميرة الداودي، تعقلي على مايكل مني قلتي لي غزلان راه هذا هو في يديا، هو اللي غيحميك من هنايا، راه هنايا كاين في تايلاند كاينين المافيا اللي كيحميو البنات اللي ساكنين هنا في تايلاند. قلت لك انا ما كندير والو سميرة الداودي، ماما كتصيفط ليا وباقي عندي الوراق نور غنصيفطهم لك، الوراق اللي كتفيرسي ليا ماما في ال compte وكنجبد، ما كنفسد ما كندير حتى شي حاجة. حتى هي خرجتني لديك الطريق قالت لي شوفي عندي مافيا اللي هي كتحمي البنات. قلت لها سميرة انا ما كنفسد ما والو. قالت لي شوفي بلا ما تفسدي ما ولا واخا ما تفسديش، هما كيحطوا على البنات اللي ساكنين هنايا في تايلاند. قلت لها دابا شنو غندير؟ قالت لي عطيني 30,000 باط وانا غادي ندير لك يعني المافيا اللي هي كتحارب البنات انا غنخليهم في جنبك. ومشيت وجمعت، ما نكذبش عليك عندي الوراق قسما بالله نور كنصيفط لك الوراق اللي مصيفطه ليا ماما كلهم في ال compte من المغرب في البنكه ديال السياج، سياج في المغرب، سياج من المغرب كتفيرسي ليا باش انا كنعطي لسميرة الداودي، اللي دخل ليا كنعطي لسميرة الداودي، اللي دخل كنعطي لسميرة الداودي. سميرة الزيزوارة مكارة، لا ماشي غدارة، شي حاجة أكثر من غدارة. ولدت ما نكذب عليك، أنا فاش ولدت يعني ولدت قصة، راه قصة طويلة، راه من بعد غنعاودها النور. ماشي ولدت بخاطري وماشي تزوجت بخاطري. أنا من هذا المنبر كنقول لكم بأن سميرة الداودي ما تثقوش فيها. راه غداره. راه كل واحد فيكم هنايا في ال live لو كان يدخل قلبي ويشوف كي داير. سميرة الداودي غداره ونصابه، كتبيع اللحم ديال البنات، وراها كتشوف فيا وكتسمع فيا، وعندها faux compte، راه كتدخل وعندها النقافات ديالها. حسبي الله ونعم الوكيل فيك سميرة الداودي من هذا المنبر، لان ما قلت انا النور، ما قلت النور نطلع والا صاي وصلت فيا نور، ما نكذبش عليك. عادي هذا الشيء باطل. ولكن نور مبدئيا بدر راه غادي يدير معنا حق الرد. طبعا بدر قال بانه تم وصفه بالانفصالي وتم السب الام ديالو، ورضا وضح شنو كان السبب. عاود القصة من الاول. انا اليوم اعتبت على بدر، قلت ليه بدر انت ماشي ديال هادشي. انا قلتها له، انا هضرت مع بدر قلت له بدر انت واحد الدري نقي، وباقي كنقولها له انا لا ولد الناس ولد عائلة دري نقي، اش داك لهادشي؟ قال لي سميرة اختي السبب هو انه شتم لي الام ديالي وقال انني انفصالي. تفضل نور. هاد القضية ديال شتم الام ديالو الانفصالي راه شتموه بزاف ولعتوه بالانفصالي قبل من هادشي. OK واخا نور خليني نسولك، اليوم اللي كنقولوا الاتجار بالبشر والوساطه تهم ثقيلة جدا، هاد التهم حتى تثبت قانونيا خاص يكون عندنا ضحايا تقدموا بشكايات الى القضاء، امام القضاء. جايباهم هذيك هي اللي تدير الاتجار في البشر الحقيقي. هذيك السيدة بين ليلة وضحاها جات ارتمت في هذاك ال live وهي اوشع الفتنة وزاد امام القضاء. الله يرحم الوالدين. نعم. فينا هما الضحايا؟ راه هذا هو خرج العقل. فينا هما الضحايا؟ واش الاتجار في البشر ولا الاتجار في الحيوانات؟ بحكم تيقول لكم هما الاوديوات المسربه، واش الاوديوات فيهم قواده؟ واش هما دخلوا هاد الاوديوات وحللوهم وسبقوا العمل ديال الفرقة الوطنية وديال الشرطة الالكترونية؟ اختي سميرة انت عارفه انا تسمى التجربة. طبعا. انا نهار جيت المغرب طبعا وتفرغوا التليفونات. كذلك معليش نور، كذلك عندي نحط لها دواسه. علاش؟ لان هاد السيدة ضراتني وضراني وديما كنبغي نطلع، ولكن جاب النهار انت السبب اللي طحتي ليا في طريقي باش غنطلع. لان هاد السيدة لو كان ربي طلع بقلبي انا شنو طاري ليا، خاصكم تحسوا بيا. قسما بالله العظيم ان هاد السيدة دمراتني في تايلاند. داش نهضر اقسم بالله العظيم لا دمرتني يا صبري. انا كان باش نقول شنو طاري قدام الناس. الله ياخذ فيك الحق يا سميرة، الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق. خديتيني لحمه ورميتيني عظم، خديتيني لحمه سميرة الداودي راك كتفرجي فيا ورميتيني عظم. كنقول لك رجعي غير فلوس، كنقول لك سميرة رجعي غير فلوس ماما، كتقولي لي une fois تقولي لي نرجع لك الفلوس نحط لك الفيديو ديالك. حطي الفيديو ديالي ما عنديش مشكل، انا الفيديو ديالي خايفة على ولدي، ولكن دابا الحمد لله راني في اوروبا وجايبه ولدي دفعت ليه وال social غيجيبوه ليا. حطي اللي بغيت تحطيه حطيه، ولكن ربي راه كبير سميرة. كاع دوك اللي كيوقفوا مع سميرة الداودي وكيقول لك بنت الناس وكدير الخير وكدير الخير، عرفوا على حقيقتها. الله يرحم لكم الوالدين، عرفوا على حقيقتها. عروقي كيخرجوا لان انا عارفه اش كتسوى. انت ماشي صوفيا، جاك من الضحايا. هو قال ماشي صوفيا عباد الله، هو قال لك ضحايا. تواصل هذوك الدراري تواصلوا معاه وقالوا لي عافاك حنا راه خفنا على راسنا، حط لينا هذا الفيديو. اين المصداقية؟ اين المصدر؟ تنطالب انا. نعم. رضا بوزيد من السلطات ياخذوا تليفونات الخبرة. جميل جدا. اذا غادي نبداو انا وياك هنا، هذا هو الموضوع. نعسنا فقنا لقينا القيامة نايضه عبر منصة التيك توك، اوديوات مسربه، اتهامات بالجملة، وماشي اي اتهام، ماشي سب وقذف، ماشي عايرتيني وعايرتك. اليوم هذا اتهام خطير جدا، الا هو التجارة بالبشر. ونحيدو حنا الشعوذة. انت راه كنتي كدير شي ليلة كطلع كتقول انا كندير الليلة. نشهد لك بذلك ونزكي ذلك لحدود اللحظة. اولا غنسولك سؤال قانوني. اييه. هل تم استدعاؤك من طرف رجال الامن؟ نهائيا. هل توصلت باي استدعاء رسمي؟ نهائيا. هل تم اخطارك او اشعارك من النيابة العامة؟ نهائيا اختي، وانا خير دليل انا قدامك. جميل جدا. حنا كنتكلموا دابا، غنبداو في اطار القانون. القانون واضح والمساطر القانونية واضحة. سربات اوديوات. اوديوات تنسب لك. ماشي ديالي. قلتي ذكاء اصطناعي، واش الذكاء الاصطناعي فيه الدارجة؟ الا دارت بحال دابا تليفون مع تليفون، هذاك الذكاء الاصطناعي ملي تتحط مكالمة مع مكالمة وتتمشي لواحد الفيديو ديالي وتتهز منه هذاك المقطع وتتبروغرامي على الذكاء الاصطناعي. بغيتي تقول سجلوا من هذا للذكاء الاصطناعي. ايوا صافي، تيولف الذكاء الاصطناعي تياخذ داك الصوت، تيبقى عنده في الذكاء، تيبقى يهضر بداك الصوت. جميل جدا، كلام منطقي. الذكاء الاصطناعي ما فيهش الدارجة. تهزوا مقاطع، هاد المقاطع منين تخداو اللي تنسبوا لك انت؟ الله اعلم، غير داروا صوت خور. oui راه كاين تقليد الاصوات، هذاك الشيء فيه فبركه. مع خير ذلك كانت واحد السيدة اللي كانت في هذيك القصة ديال حمزه مون بيبي، راك كنتي عالمه على كل شيء، تحطوا لها اوديوات وتصربوا لها اوديوات فيهم دعاره، فيهم منين دارت خبره لقاوهم ماشي ديالها. اليوم الى طلبات منك الخبرة، انا موجود. الى تم نديروا هذا الافتراض، رجال الامن طلبوا الهاتف ديالك اجراء الخبرة، انا موجود. علاش غتهم بهذه التهمة الخطيرة قاصحة، هذه التهمة التجارة بالبشر؟ دقه واحدة. مشاهدينا الكرام، انا كنرد على التعاليق لحدود اللحظة، راه ما كاينش شكاية تقدمات ضده. النيابة العامة ما خرجتش لينا ببلاغ. اول ما النيابة العامة كتخرج ببلاغ، قناة الشعب تتكون دائما السباقه في كل القضايا. ارجوكم الضحايا اللي طلعتوا مع بدر قدموا شكايات، راه القانون ما غاديش يعاقبكم، لا انت ضحية. قراي ما معنى التعريف اللغوي ودابا المشكلة قوة القانون ديال الضحية، قراي باش تعرفي بانك غتكوني محمية بقوة القانون. قدمي دليل يدينه، حيت حنا الا كان هذا كيتاجر بالبشر ما خصوش يبقى يطلع في الاعلام، ما خصوش يطلع، ما خصوش يبقى، خصو يتعاقب. لانه التجار بالبشر راه صعيب، راه كاينين وليات، انت مرا وانا مرا وانا في صفك ومعاك، انما نعرفوا راه كاينين شكايات. بغيت نشوف شكايات ما طلعوش. البشر اللي عاطيني راه قصيرين، تيقول لك ديال القصيرين. القصيرين تنتاجر في الدراري قصيرين وفي الدريات قصيرين. القانون غيحميكم. هاد القاصرة هشام المداح تيقول انا مستعد نشهد بالحقيقة. عن اي حقيقة تحدث؟ غادي نعطيك تكلم هشام المداح، غادي نسالي مع رضا وغادي نعطيكم كاملين حق الرد. انا معكم اليوم حتى 6 الصباح، ما غنحيد حتى شي واحد حقه. قاصرين يعني فتيات وحتى الشباب. شنو الشباب تا؟ الشباب تا هما تنمارس عليهم الدعاره. تا هما كتمارس عليهم الدعاره، حيت انا مخصوص للدعاره. واخا قاصرين، علاه قاصر او قاصرة ملي غتمشي للقانون؟ حنا كنتكلم، انا لحد اللحظة كنتكلم بقوة القانون، غير بالقانون. ملي غتمشي للقانون واش القانون غيعاقبه؟ لا، غيحميه، لانه ضحية ديال شخص pédophile، شخص يمارس الوساطة، شخص يمارس الدعاره وما الى ذلك. القانون ما غاديش يجرمك، اي يجرمه هو. ولكن ارجوكم، انا بغيتكم تسكتوني. حنا بغينا في قناة الشعب تجي عندنا غير ضحية وحده، ما تبانيش لاله بوجهك، ما تبانيش بوجهك، ما غندورش لك الكاميرا، ما غنصادفكش في البرنامج. عطيني غير شكاية رسمية كانك ضحية، وانا غنطلع في البرنامج وغنزكي كلامك، غنقول تقدمات عندنا واحد السيدة ضحية، انا غنهضر بلاصتك، غير جي وعطيني شكاية. انما لا، غير هادشي، هاد السيد قدام عيني انا بريء بقوة القانون، والمتهم بريء الى ان تثبت ادانته ويساليو جميع مراحل التقاضي، يكون داز عند السيد وكيل الملك، ويكون دايز عند قاضي التحقيق، وقاضي التحقيق احالة على الجلسات، وتحكم ابتدائيا، وتحكم في الاستئناف، وتأيد الحكم في النقد والابرام، وانتهت جميع مراحل التقاضي. هنا يصبح المتهم مدان بقوة القانون. لحد اللحظة هو ما عنده حتى شي تهمه امام القضاء. الا غلط انا ما كيهمنيش الناس ديال التيك توك والناس ديال اليوتيوب واللي غيطلع يهاجم ولا اللي بغى يقول شي حاجة، خذوا راحتكم. انا كيهمني العقول النيره، ومن يجهل القانون فهو جاهل. تفضل. بغيت نقول لك هذيك تاع الملك تكفيها. دابا طلع ليا راسها وطنية وتدافع عن جلاله الملك، وهي تسب في جلاله الملك وفي عرضه في تايلاند. وهذاك اللي نعس معاه ماشي مسلم، ما مطهرش قدام عينيا، نقولها لا فوجع ما مطهرش، ويقول لها انا مو مسلم، وهي تقول لي وانا كمان مو مسلمه. قال لها مو انت من المغرب؟ قالت له كس ام المغرب وكس ام محمد السادس. عقلت سميرة؟ طلعي، غير طلعي معايا عار امك. انت ماشي صوفيا، جاك من الضحايا. هو قال ماشي صوفيا عباد الله، هو قال لك ضحايا هذوك الدراري تواصلوا معاه وقالوا لي عافاك حنا راه خفنا على راسنا، حط لينا هذا الفيديو. اين المصداقية؟ اين المصدر؟ تنطالب انا رضا بوزيد من السلطات ياخذوا تليفوناتي للخبره. جميل جدا. اذا غادي نبداو انا وياك هنا، هذا هو الموضوع. نعسنا فقنا لقينا القيامة نايضه عبر منصة التيك توك، اوديوات مسربه، اتهامات بالجملة، وماشي اي اتهام، ماشي سب وقذف، راه ماشي عايرتيني وعايرتك اليوم، هذا اتهام خطير جدا. الا هو التجارة بالبشر. بالبشر. ونحيدو حنا الشعوذة. انت راه كنتي كدير شي ليلة كطلع كتقول انا كندير كندير ندير الليلة. نشهد لك بذلك ونزكي ذلك لحدود اللحظة. اولا غنسولك سؤال قانوني. هل تم استدعاؤك من طرف رجال الامن؟ نهائيا. هل توصلت باي استدعاء رسمي؟ نهائيا. هل تم اخطارك او اشعارك من النيابة العامة؟ نهائيا اختي، وانا خير دليل انا قدامك. جميل جدا. حنا كنتكلموا دابا، غنبداو في اطار القانون. القانون واضح والمساطر القانونية واضحة. سربات اوديوات. اوديوات تنسب لك. ماشي ديالي. قلتي ذكاء اصطناعي، واش الذكاء الاصطناعي فيه الدارجة؟ الا دارت بحال دابا تليفون مع تليفون، هذاك الذكاء الاصطناعي ملي تتحط مكالمة مع مكالمة وتتمشي لواحد الفيديو ديالي وتتهز منه هذاك المقطع وتتبروغرامي على الذكاء بغيتي الاصطناعي. تقول سجلوا من هذا للذكاء الاصطناعي. ايوا صافي، تيولف الذكاء الاصطناعي تياخذ داك الصوت، تيبقى عنده في الذكاء، تيبقى يهضر بداك الصوت. جميل جدا، كلام منطقي. الذكاء الاصطناعي ما فيهش الدارجة. تهزوا مقاطع، هاد المقاطع منين تخداو اللي تنسبوا لك انت؟ الله اعلم، غير داروا صوت خور. oui راه كاين تقليد الاصوات، هذاك الشيء فيه فبركه. مع خير ذلك كانت واحد السيدة اللي كانت في هذيك القصة ديال حمزة مون بيبي، راه كنتي عالمه على كل شيء، تحطوا لها اوديوات وتسربوا لها اوديوات فيهم دعاره فيهم، منين دارت خبره لقاوهم ماشي ديالها. اليوم الى طلبات منك الخبرة، انا موجود. الى تم نديروا هذا الافتراض، رجال الامن طلبوا الهاتف ديالك اجراء الخبرة، انا موجود. علاش غتهم بهذه التهمة الخطيرة قاصحة، هذه التهمة التجارة بالبشر؟ دقه واحدة. نوريكم المحادثة كاملة. ها انتم شنو قلت له، بلاتي الفيديو فينا هو؟ بام بام، ها هو، ها باش نوريكم المحادثة، حيت نوفل باش نعرفوا شحال من واحد هذا الفيديو عنده وساكتين عليه، كانوا ساكتين عليه. الرقم ديال المغرب شحال الاخر ديالو؟ ها هو ها هو ها هو ها هو, ها هو نوفل، ها هو. شنو كتب ليا؟ هاي هل جديد التجارة في البشر خاصو يتربى قليل الاصل. كتبت له مرحبا. هذوك صيفط ليك. هذا تصيفط لي قبل ما تصيفط لي انت الفيديو، باش ما بغيتش سميتو حقاش انا ما كنورقش. قبل ما تصيفط لي انت الفيديو يلا قول لي هات الرقم هذا شوفوا عليا، ها هو الرقم قبل ما تصيفط لي انت الفيديو. دابا هادشي ماشي مهم الدراري، علاش كتهضروا على هادشي؟ حنا الفيديو كاين، حنا الفيديو كاين المفبرك. وصل لي الفيديو، شوف عاوتاش وصل لي، عاوتاش الفيديو كان في اذا انت صيفط لك من نفس الرقم انت كنضربوا كنشرحوا كنشرحوا كنشرحوا. انا واش vrai هذا الفيديو واش مفبرك كما قال؟ حنا الموضوع ديالنا. انا عاود لكم هذا الفيديو كيفاش جا، انا عاود لكم هذا الفيديو كيفاش جا. شرح لنا اخويا نوفل. دخل عليا واحد الدري. طلب، انا بغيت نطلب منك طلب، نطلب منك طلب. انا نشوف ديك النمرة، تسنى نشوف، انا نشوف واش عندي. انا دخل شوف ديك النمرة واش عندك. voilà كاين واحد تواصل معنا من دوك الدراري كانوا، حنا بغينا الاخرين، بغينا نعرفوهم باش اذا كان اخويا. انا دخل عليا الدري زامل ياك؟ هو هذاك اللي دخل عليا هاد الدري مع داك اللي دابا عندكم مع الصداع، قال لي اختي صوفيا. وهذا شنو دار ليا شنو دار ليا، ويصيفط لي الفيديو ديالو، وبدا كيصيفط لي الفيديوهات وانا نبلوكيه. ولا حتى نشوف شكون واحد الدري هذا. شوفوا واش نفس الرقم، شوفوا واش نفس الرقم تيسالي 36 في الاخر. شوفوا واش تيسالي 36 في الاخر. لا ما غاديش 36 في الاخر. شوفوا واش تيسالي 36 في الاخر. لا ما غاديش 36 في الاخر. شوفوا واش تيسالي 36 في الاخر. لا ما غاديش.